فكوا الحصار، ما راح نستجدي حدا لأنه بدينا سلاح. واللي على غزة اعتدى حاصر شعبها وراح، يقفل عليها جوها أو برها أو بحرها، بحسب بإنه أهلها لقمة لأي تمساح. جولاني مات بأرضها، جفعاتي كاكا وصاح، مهما تزيد بجرحها رح نهزمك يا جراح. طيب يا بابا وين العرب؟ عرب؟ شو يعني عرب؟ يابا العرب اتوحدوا وجايين هيهم بالطريق، بس هو قرن وبيوصلوا وبيجمعوا نخب الفريق، بيستنكروا وبيشجبوا ويمكن ترى يعصبوا، والله العليم يمكن إذا دام الحصار بيضربوا كف على كف، ويمكن يستعينوا بهالرفيق. انقلبت الدنيا يا بنتي والعدو صار الصديق. قصدك يا بابا العرب ولا بنت؟ خلينا يابا بالحكي المظبوط واسمعي كلمتي. فكرك حصارك يا العدو بكسر لشعبي شوكته؟ رح نبقى شوكة في حلق هذا العدو مع شلته، واللي براهن عالصبر شعب الصبر ترى صنعته، واللي بيضعف نعذره من شعبنا وبنشكره، لأنه صبر صبر العمر رغم الألم رغم القهر. والدور دورك يا شعب في الضفة والداخل تهب، والبشتات تحركوا هذا الوطن ما تتركوا، غزة بحصار إلها 10 سنين كافي تصمتوا. فكوا الحصار فكوا الحصار عن هالوطن، بكفي يا عالم تسكتوا.